سي كريم بن صالح. مرحبا سي ناصر. عايشك سيدي، كل عام وانت حي بخير. رمضانك مبروك. نتصور لو كان فما واحد فرحان الايامات نجم يكون اسمه كان كريم بن صالح. الحمد لله عليه، الكلوبيسيه الكل فرحانين معناتها في برشا مجالات الحمد لله. وان شاء الله ديما فما كان الخير بالنسبة للنادي الافريقي. يظل سي لطفي يعطيه الصحه، قال برشا حاجات وحكى على المشروع ككل، مكونات المشروع وكلفه المشروع. مانيش باش نزيد حاجة جديدة، تصور حكيت عليه قبل المشروع هذايا، والحمد لله معناتها اليوم المشروع خلط باش قصدنا ربي في les travaux، مازال ثنيه راهو معناتها هي خطوة معناتها باش خرجناه من اروقة الادارة التونسية، مش ساهل. الحاجة اللي باش نحكي عليها يمكن باش معناتها هو ماهوش شكر ومدح وكل شيء، لكن فما تواصل والحمد لله. معناتها كي نشوف الوقفة اللي واقفينها المكتب النادي الافريقي وال bureau directeur du Club Africain، الحار رئيس النادي سي سليم الرياحي، سي محرز الرياحي اللي نشكره على الوقفة نتاعو، سي لطفي القمامي اللي وقفته زاد هامة معناتها باش نجمنا نقوموا ب les contacts الكل. لا وزاد فما un autre point اللي هو التواصل، خاطر كما قلت لكم هي خرجت من فكرة في سرعة من ادارة التخطيط في وزارة الشباب والرياضة، ووقتها سي كمال يدير معناتها il a appuyé l'idée، معناتها déjà فما idée. وقف سي جمال عطروس كيف الى بناه جملة، يعني بناه معناتها بناه وخدمنا عليه، وسي سليم الرياحي تقدم له le projet و il était d'accord معناتها. وحاجه qui est importante، الاعتمادات نتاع قبل ماشي بعيدة، donc فما اعتمادات اخرى اللي النادي الافريقي اليوم باش يضخها في المشروع. معناتها c'est vrai هو مشروع ممول من عند، لكن فما اعتمادات باش تتضخ من عند النادي الافريقي ذاتيا. يعطيك الصحة، ça c'est très important. علاش؟ خاطر كما نقولوا احنا خرجنا ال projet من واحد، لكن نقصنا برشا حاجات، donc فما حاجات باش تحملهم النادي الافريقي. وهنا c'est important، خاطر برشا عباد يقول لك projet تابع الدولة، تابع البلدية، تابع الوزارة. احنا راهو ما ندخلوش ياسر في les considérations هذايا، حتى كان باش ندخلوا نوهوا بالمجهود نتاع اولاد النادي الافريقي اللي باش يكملوا يعطيو باش ال projet يكمل معناتها يوفى كامل بال toutes les composantes نتاعو، معناتها بالبرنامج نتاعو الاصلي. المشروع هذا ماهوش uniquement باش نعملوا تيرانات برك، معناتها عندنا تيرانات، فما حاجة مهمة اللي باش تجي من بعد نخمم ان شاء الله. C'était le but من النهار الاول، c'était la création d'une académie de handball et de basketball. Ça c'est très important باش نجموا نكونوا ولادنا ويولي فما عباد اللي يحب، معناتها فما برشا موجود يحبوا ولادهم يترينوا هون موجود، فهمتني؟ باش يمشوا لهنا فما une académie يلقاو le cadre idéal، يلقاو l'infrastructure idéale، les vestiaires idéaux، معناتها باش ينجم يتهنى على ولده، هاك الولي كي يخلي ولده. Donc ça c'est le but، وان شاء الله نطلعوا منهم des champions. معناتها احنا les champions اللي طلعوا لنا وتوا يلعبوا برا خرجوا من التيرانات اللي في حاله كمان يرثى لها، يدير وقت يبداو التيرانات في حاله هذيا. وهنا معناتها j'insiste على التواصل ما بين الكلوبيسيه الكل. حاجة dont je suis certain، نهار الكلوبيسيه يحطوا اليد في اليد، يحطوا اليد في اليد ونحيو ال clivage بقدره ربي، حتى حد نجم يوقفنا. راهو c'est notre union qui fait notre force، c'est uniquement notre union qui fait notre force. نهار اللي نحطوا اليد في اليد الناس الكل معناتها راهو واللي يحب يخدم ال club ينجم يخدم ال club، que ce soit in ولا out، في وسط البير ولا برا البير ولا حاجة، راه نجم يخدمها ال club. Club معناتها ملك الناس الكل ونخدموها ال club وماهوش مزية، وهذاك واجب على الناس الكل. عندنا slogan اللي ديما يتقال fier d'être clubiste، اللي الناس الكل تعيش عليه. ال parc يظهر لي يتسمى ركن من الاركان هذه نتاع ال fierté نتاع الكلوبيستيه، كي يعني كي تبدل ويتقد voilà c'est notre fierté معناتها. كلنا on se retrouve. احنا كي واحد يدخل ال parc معناتها حتى كي تقعد مده ما تدخلش ال parc، كي تدخل ال parc العباد الكل تبدا تسلم عليهم بالتعنيق، معناتها c'est normal، c'est فهمتني. ان شاء الله كي يولي مزيان سي كريم. والله حتى كان مش مزيان ديما على غالب واحد ما ينجمش ينكر معناتها دار معناتها فهمتني. ان شاء الله بطبيعة الحال هذيك الغاية نتاعنا باش نحسنوا البنية التحتية، l'infrastructure نتاع. نتاع ال parc ونتاع الصاله. والحمد لله معناتها زاد الصاله بقدره ربي ان شاء الله معناتها باش نخلطوا ونوفروا الصاله. وسمعنا برشا معناتها في ال finale نتاع ال basket، في les interventions نتاع ال joueurs نتاع ال hand، كيفاش تعذبوا السنه، وعندهم الحق، عندهم الف حق راهو العذاب نتاعهم، لكن الله غالب معناتها في الوضع الحالي نتاع البلاد هذا ماهوش ساهل بالحق، راهو ماهوش ساهل. مش حكاية فلوس برك، مش حكاية فلوس برك معناتها لقينا دعم معناتها بالفلوس، راهو حتى في حكاية les autorisations، معناتها مش حكاية فلوس برك. بالطبيعه. معناتها حتى كي تحب تجي تخدم حاجة on te bloque، معناتها c'est pas uniquement un problème d'argent، فهمتني؟ غالب ça c'est la Tunisie d'après le 14 جانفي. ان شاء الله القادم يكون خير. ومرة اخرى نشكر العباد اللي خدمت على ال projet هذايا، من ادارة التخطيط، من المندوب الجهوي للشباب والرياضه، معناتها l'architecte معناتها du projet، ils étaient constamment معناتها en contact avec nous، مع le bureau directeur du Club Africain، وهما clubistes، ça c'est très important. معناتها هذو العباد اللي يلزمنا نوقفوا معاهم، يلزمنا، ما نحبش نقول كلمة تستغلوهم، mais هما بيدهم ils sont là pour aider le club. donc نهار اللي كنا نبداو مع بعضنا، خاطر فما عندنا un potentiel énorme au niveau des instances فما، mais يلزمنا نمشيو لهم، يلزمنا نعيطوا لهم، يلزمنا نحركوهم. نحركوهم، voilà. راهو un potentiel énorme، راهو الحاجات اللي قاعدة نجموا نعملوها راهو اكثر برشا من un projet ولا deux projets. On peut faire beaucoup de projets. L'essentiel c'est de fédérer ونلموا les compétences و la force vive نتاع ال Club Africain qui est partout. والحمد لله، الحمد لله اللي قصدنا ربي، وان شاء الله القادم يكون خير بقدرة ربي. تو باش نوفى معك سي كريم، نغمضوا عينينا ونحسبوا جانفي ولا فيفري وفي المشروع شنو تنجم تقول؟ فما un petit détail معناتها au niveau du délai، راهو البلاصة هذيك فيها ce qu'on appelle du réseau enterré، معناتها فيها كابلوات اللوطه وكل شيء، معناتها راهو 6 7 راهو ماهيش معناتها اعطينا معناتها ماهيش. هاو باش نقولها autrement. très pratique راهو. نغمضوا نحلوا عينينا والمشروع وفاء، ايش يقول سي كريم من هارد؟ نقول الحمد لله ساعة et fier d'être clubiste. c'est شو نقول لك معناتها متعرف احنا les autres. خلص لنا مبروك بالعربية ولا لا؟ خلص خلص. OK سيدي، بالنسبة لي انا الكل يا خويا نخلصوا. يا سيدي يا سيدي، يعطيكم الصحه. خلص، مبروك. وهذا مش غريب على ال clubistes الكل. بارك الله فيك، عايش عايش.